بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم الدكتور أحمد من قناة أدرينالين، ومكملين معاكم في سلسلة كورس الأو تو سي، وهنتكلم النهاردة عن الكحة. هنبدأ الأول ناخد اوفر فيو سريع عن الكحة، وهنتكلم في الاوفر فيو عن تعريف الكحة، ازاي بتحصل، وده هنشرحه في جزء الباثوفيسيولوجي، وهنعرف مع بعض انواع الكحة. كمان هنعرف ان في نوع من انواع الكحة ممكن يؤدي للوفاة. بعدين هندخل على جزء التشخيص، وده اللي هنعرف منه سبب الكحة عند المريض. وزي ما اتعودنا في الحلقات اللي قبل كده ان جزء التشخيص ده بيبقى عبارة عن اسئلة بسألها للمريض، وكمان التشخيص ده مهم جدا علشان اقدر اطلع علاج صح. كمان هنعرف ايه النصايح اللي بنقدمها للمريض، واخيرا هنتكلم عن علاج الكحة بالتفصيل، العلاجات بقى اللي تنفع للرضع وللاطفال والكبار، وكمان اللي ينفع للحامل او اللي بترضع، وكمان ادويه الكحه اللي تناسب مرضى الكليه والكبد. كمان هنتكلم في جزء العلاج عن مصطلحات بنسمعها كتير قوي في ادويه الكحه، زي الانتيتوسيف، الكاف سبريسنت، الميوكوليتيك، الاكسبكتورانت، وهنعرف سريعا مع بعض ازاي بيشتغلوا علشان لما تصرف علاج تبقى عارف هو بيشتغل ازاي في جسم المريض. الاول كده تعالوا نبدا بالاوفر فيو عن الكحه. اول حاجه لازم تبقى عارف ان الكحه دي ديفنس ميكانيزم، وده ميكانيزم للدفاع عن الريسبيراتوري سيستم. باختصار الكحه دي زي عامل النظافه اللي شغال عند الريسبيراتوري سيستم وبينظفه من اي حاجه غريبه، زي ايه؟ زي الدست، الميوكس، مواد ايرتنس، سموك الى اخره. كمان الكحه دي ممكن تكون فولانتري، كحه انت بتعملها بنفسك يعني انت قصدها، او انفولانتري، وفي الحاله دي ميكانيزم الكحه هو اللي اشتغل، اللي هو الديفنس ميكانيزم اللي قلنا عليه. يعني هنا الريسبتورز بتاعه الاعصاب الموجوده في الرئه والانسجه حوالين الرئه بتبعت رساله للكاف سنتر الموجوده في المخ، والكاف سنتر بيرد عليها برساله علشان تعمل كاف ريفلكس ميكانيزم، فغصب عنك هتكح ومش هتقدر توقفها. طيب الكاف ريفلكس ميكانيزم ده بيحصل ازاي؟ ده بيحصل نتيجه وجود ريسبتورز موجوده في اماكن عديده في جسمنا، ومن ضمنها الابر واللور ريسبيراتوري تراكت والبريكارديوم والاسوفيجاس والاستومك والانسجه المحيطه بالرئه. الاماكن دي موجود فيها ريسبتورز، والريسبتورز دي زي حساسات كده، هي اللي بتبعت الاشاره للمخ لما بيستقبل اي حاجه غريبه، زي ما قلنا قبل كده، اي ميوكس زياده، اي داست، اي سموك. كمان لما عملوا كلاسيفيكيشن للكف عملوها according to الduration و according to الكاركتر. الديوريشن عندنا acute وكرونيك كف، كحه حاده وكحه مزمنه. الكاركتر dry وبرودكتيف او ويت كف، كحه جافه او كحه بالغه. سريعا كده تعالوا نتكلم عن الاكيوت والكرونيك كف. الاكيوت كف دي كحه حاده بيكون مدتها اقل من 3 اسابيع، زادت عن 3 اسابيع ما تبقاش اكيوت كف، وفي الغالب بيكون سبب الاكيوت كف upper respiratory tract infection، ده بنسبه تتعدى 80%، ودي بتكون سبب حاجه من اتنين، يا اما عدوى بكتيريه او عدوى فيروسيه، لكن في الاغلب بتكون فيروسيه زي الكومون كولد والانفلونزا، واتكلمنا عن كل موضوع فيهم في حلقه خاصه بيه بالتفصيل. الاتنين دول اشهر سببين للاكيوت كف، ودول سيلف ليميتنج، يعني بيتعالجوا لوحدهم، احنا بس يا دوب بنعالج الاعراض اللي ظهرت، اذا كانت حراره او كحه او تكسير في الجسم او رشح الى اخره. بالنسبه للكرونيك كف، هنا الكحه بتكون مستمره مع المريض لاكتر من 8 اسابيع، ودي طبعا ليها اسباب كتير جدا، ولازم تراجع طبيب صدر علشان تعرف سببها. كمان في نوع اسمه بيرتيوسيس او ووبين كف، السعال الديكي، وده عباره عن كحه حاده مستمره، وده نتيجه الاصابه بعدوى بكتيريه، والحاله دي طبعا خطيره جدا، ممكن تسبب الوفاه، بالاخص للرضع اللي اقل من 6 شهور. علشان كده بنصحوا الستات الحوامل في اخر شهور من الحمل او اخر اسابيع من الحمل انها تاخد الفاكسين الخاص بالسعال الديكي، زي ما بتاخد فاكسين التيتانوس والديفتريا. وقتها جسمها هيكون اجسام مضاده، والاجسام دي هتتنقل للطفل عن طريق البلاسينتا المشيميه، فالطفل هيكون مولود معاه الاجسام المضاده الخاصه بالسعال الديكي، ومع ذلك برضه هياخد الفاكسين الخاص بالسعال الديكي، وهو اصلا كده كده بيتاخد في كل دول العالم من ضمن تطعيمات الاطفال. طيب احنا كده خلصنا الاوفر فيو، وعرفنا منه ان قبل ما اوصف علاج لازم اعرف سبب الكحه، وده اللي هنتكلم عليه في جزء التشخيص. نخلي بالنا قبل ما نتكلم عن التشخيص هنقول على حالتين للكحه لو دخلوا لك الصيدليه لازم تحولهم فورا لطبيب صدر. الحاله الاولى مريض بيشتكي من كحه مع ارتفاع درجه حراره، دي على طول ريسبيراتوري انفكشن، وممكن تكون لا قدر الله كورونا في الفتره اللي احنا فيها دي. الحاله الثانيه مريض بيشتكي من كحه بالاضافه انه مريض ازمه، لازم يروح فورا لدكتور صدر، لان يعني دي ممكن تكون بدايه اتاك ازمه. ندخل على جزء التشخيص. لما يدخل لنا مريض بيشتكي من كحه في شويه اسئله هنسالها له في الاول، ودي هتفرق جدا في التشخيص، وهتفرق كمان مع المريض اللي قدامك وهيحس فعلا انك فاهم. تسال للمريض في اعراض ايه تاني مع الكحه، يعني مثلا الكحه معاها صداع، تكسير في الجسم، رشح. لو قال لك ايوه يبقى المريض احتمال بيشتكي من دور برد او انفلونزا، واتكلمنا عنهم في فيديو كامل بالتفصيل وازاي بنفرق بينهم
بينهم وعلاج كل حاله فيهم. طيب لو اللي بيشتكي من كحه ده شخص كبير في السن وسالته الكحه جافه ولا ببلغم وقال لك جافه، كمان قال لك انها مستمره معاه بقالها فتره طويله وبياخد لها علاج ومفيش اي تحسن، اسال المريض بتشتكي من ضغط او بتستخدم اي ادويه ضغط عموما؟ لو قال لك ايوه وقال لك انه بياخد كابوتين او كابتوبريل يبقى الكحه هنا سببها علاج الضغط. الكابوتين والكابتوبريل دول من عيله الايس انهبيتور، انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور، ودي من اشهر الاثار الجانبيه ليها انها بتسبب كحه جافه. فاحنا ننصح المريض يراجع الدكتور اللي بتابع معاه والدكتور يشوف ايه الانسب ليه، هل يحوله من عيله الايس لعيله الاربس ولا يستمر على الايس ويدي معاه اقراص حديد. طيب لو اللي دخلك بيشتكي من كحه قال لك كمان انه بيشتكي من الم في المعده، اساله الكحه بتصحيك من النوم؟ لو قال لك ايوه كده المريض اللي قدامك ده بيشتكي من جارد، جاسترو اسوفيجال ريفلكس ديزيز، ارتجاع المريء. ومن اعراض الارتجاع ان الشخص بيحصل له كحه جافه اول ما بيجي ينام، وده نتيجه ان الحمض بيطلع من المعده بيوصل للرئه وهو نايم فبيسبب له كحه. كده هنا المريض مش محتاج دواء كحه، محتاج بروتون بامب انهبيتور او اي حاجه تقلل الحمض. وفي حلقه كامله اتكلمنا فيها عن الارتجاع، اعراضه وعلاجه بالتفصيل، بس سريعا كده هنقول للمريض انه مع استخدام العلاج لازم ينام بزاويه 45 درجه، يعني يحط مخده او مخدتين تحت راسه زي الصوره اللي احنا شايفينها قدامنا دي، علشان الحمض ما يطلعش من المعده للرئه ويسبب له كحه، لان في بعض الاحيان الكحه دي ممكن تسبب له شنقه لا قدر الله. في كام معلومه لازم نبقى عارفينهم بخصوص الكحه. اول حاجه، اوعى تصرف دواء كحه من غير ما تعرف نوع الكحه ايه بالظبط، اذا كان ببلغم او كحه جافه. لو كان المريض بيشتكي من كحه ببلغم وانت طلعت له كف سبريسنت، ادويه مهدئه للكحه، كده البلغم هيتراكم على الرئه وهيحصل له التهاب رئوي، يبقى لازم تعرف كويس المريض بيشتكي من كحه ببلغم ولا كحه جافه. تاني حاجه، لو اللي بيشتكي من كحه واحد بيدخن، بلاش تديله كف سبريسنت بس، لان زي ما قلنا في الاوفر فيو ان الكحه دي عامل النظافه اللي بينظف الرئه، والمدخن بيدخل بلاوي للرئه واحنا عاوزين نطردها. الحل ايه؟ الحل انك تديله كف سبريسنت مهدئ للكحه مع اكسبكتورانت طارد للبلغم. كده احنا خلصنا جزء التشخيص، بس سريعا قبل ما ندخل على الادويه في 3 مصطلحات لازم نكون عارفينهم لانهم هيسهلوا علينا حفظ وفهم ادويه الكحه وازاي بتشتغل في جسمنا. اول حاجه الانتيتاسيف او الكف سبريسنت، ادويه مهدئه للكحه. المجموعه العلاجيه دي تستخدم فقط مع مريض بيشتكي من كحه جافه بدون بلغم، يعني ما ينفعش استخدمها مع مريض بيشتكي من كحه ببلغم. والادويه الانتيتاسيف بتتقسم لسنترال وبريفرال. سنترال زي الديكستروميثورفان ودي بتشتغل على الكف سنتر وبيهدي الكحه. البريفرال ادويه بتشتغل على الريسبتورز اللي في الاير واي بتاعه اللنج فبتقلل الروتيشن والنتيجه برضو بتهدي الكحه. تاني حاجه الميوكوليتيك، ادويه بتدوب الميوكس او البلغم. ادويه البلغم دي بتدوبه ازاي؟ تعالوا الاول نتعرف على البلغم علشان نعرف نتعامل معاه. البلغم بيتكون من 90 ل 95% ووتر وال 10% حاجه تانية. ال 10% من ضمنها من 5 ل 10% بروتين اسمه ميوسين، والباقي الكترولايت وانزيمز. الميوسين ده هو اللي بيتحكم في الفيسكوستي اللزوجه بتاعه البلغم، ولمعلوماتك ان البلغم ده اصلا افراز طبيعي لللنج بيحافظ عليها وبيرطبها وليه فوائد كتير ليها بس ما يزيدش على الطبيعي. طيب عاوزين نتعرف اكتر على الميوسين علشان نعرف العلاج هيشتغل ازاي. الشكل اللي قدامنا ده شكل الميوسين، بيرتبط ببعض عن طريق الدايسلفايد بوند او الاس اس بوند. فالادويه الميوكوليتيك بتكسر البوند دي، بالتالي هتقلل الفيسكوستي بتاعه الميوكس وهيبقى سهل الحركه ويطرد من الجسم. ثالث حاجه الاكسبكتورانت، ادويه طارده للبلغم. طيب هو البلغم ده بيطرد ازاي؟ الميوكس ده بيكون لازق في انسجه اللنج، واللنج موجود على سطحها اهداب لنج ابيثيليوم. الاهداب دي وظيفتها انها بتزق الميوكس علشان تطرده. طيب طول ما الميوكس لازق في انسجه اللنج الاهداب مش هتقدر تزقه علشان تطرده من الجسم. علشان كده ربنا خلق في اللنج حاجه اسمها سيرفاكتنت. السيرفاكتنت دي ماده عازله بتتفرز من اللنج وبتحيط بالميوكس وبتمنع انه يلزق في انسجه اللنج، بالتالي الاهداب تقدر تقوم بوظيفتها بكل سهوله وتطرده بره الجسم. كده ادويه الاكسبكتورانت دي بتساعد في افراز السيرفاكتنت وبتحفز شغل الاهداب. كده احنا خلصنا المصطلحات اللي هنسمعها في ادويه الكحه وعرفنا ادويه الكحه بتشتغل ازاي. ندخل بقى على ادويه الكحه اللي هنقدر نوصفها. اولا لازم تحط في دماغك 2 بارامتر بناء عليهم بنحدد العلاج المناسب، العمر ونوع الكحه. العمر اذا كان رضيع يعني تحت السنتين، او طفل من سنتين ل 12 سنه، او شخص كبير فوق ال 12 سنه. الحاجه الثانيه نوع الكحه، سواء كانت الكحه دي ببلغم او كحه جافه. طيب لو شخص كبير بيشتكي من كحه جافه ممكن نوصف له ادويه شرب زي النوتوسيل والكوديلار. الماده الفعاله اللي فيهم ديكستروميثورفان، وزي ما قلنا قبل كده ان الديكستروميثورفان من اشهر المواد اللي بتشتغل ككاف سبريسنت، بتشتغل على طول على الكاف سنتر فبتوقف الكحه. والجرعه بتاعتهم معلقه كبيره 3 مرات في اليوم، او ممكن نوصف له قراص زي السيليجون. الجرعه هتبقى قرص 3 مرات في اليوم لحد ما الكحه تقف. طيب لو شخص كبير بيشتكي من كحه ببلغم ممكن نوصف له ادويه شرب مذيب بلغم زي البايسولفون، برونكو برو، ميوكوسول، او مذيب بلغم مع موسع شعب هوائيه زي الميوكوفيلين، او طارد بلغم مع مهدئ للسعال زي التوسيكان وده ينفع للكحه الناشفه والكحه ببلغم. وممكن كمان مذيب بلغم مع طارد بلغم مع موسع شعب هوائيه زي الاولفنت والفاركوسولفين، او مذيب مع طارد بلغم مع مضاد حساسيه زي الالتراسولف
وده منه شراب وقراص. الادويه دي الجرعه بتاعتها معلقه كبيره 3 مرات في اليوم. كمان ممكن نوصف له قراص او كبسول زي الميوكوتيك 150 و300، ميوكو اس ار، مينوفيلين اس ار، ميوكوسول، باي سيلفون، فاركوسولفين. الجرعه ال 150 هتبقى قرص 3 مرات في اليوم، لكن تركيز ال 300 بياخد قرص واحد يوميا. كمان ممكن نوصف له فوار زي الاسيتايل سيستين فوار، موجود منه في الصيدليه تركيزين 200 و600. جرعه ال 200 هيبقى كيس على نص كوبايه ميه 3 مرات في اليوم، جرعه ال 600 هتبقى كيس على نص كوبايه ميه مره يوميا. كمان ممكن نوصف له حقنه زي البايسلفون، ودي بتتضاف على محلول او بتتاخد عضل. طيب لو طفل من سن سنتين ل 12 سنه وبيشتكي من كحه جافه، هنعالجه بنفس ادويه الشرب اللي استخدمناها مع الكبار، كمان هتنفع مع السن ده زي النوتوسيل والكوديلار، لكن الجرعه هنا هتختلف، هتبقى مره لمرتين في اليوم. طيب لو كحه معاها بلغم، برضه نفس ادويه الشرب اللي استخدمناها للكبار هتنفع مع السن ده، يعني مثلا الاوبلكس ينفع معاه، الميوكوسول، البرونشيكام. طيب الكحه في الرضع بقى اللي هم اقل من سنتين، لو عنده كحه جافه ممكن نطلع له نقط زي السيليجون، الجرعه هتبقى من 3 ل 8 نقط 3 مرات في اليوم. او ممكن نطلع له البوس سيليجون، وجرعه لبوس السيليجون هتبقى على حسب السن، يعني مثلا لو سنه او سنه ونص هياخد نص البوسه 3 مرات في اليوم، اما لو سنتين هياخد البوسه كامله 3 مرات في اليوم. طيب لو عنده كحه ببلغم ممكن نوصف له نقط زي الامبروكسول نقط، الجرعه هتبقى 5 نقط 3 مرات في اليوم، او لبوس زي الريكتوبلوكسيل لبوس، او المينوفيلين، الجرعه هتبقى البوسه 3 مرات في اليوم. كده احنا خلصنا العلاجات اللي تنفع للكبار والاطفال والرضع. ندخل على ادويه الكحه اللي تنفع لواحده حامل او بترضع او مريض كبد او اللي عندهم مشاكل في الكليه. دول بياخدوا حاجات طبيعيه زي الجوافه او البلسم، والجرعه هتبقى معلقه كبيره 3 مرات في اليوم. كده احنا خلصنا جزء العلاج. الوقت ايه النصايح اللي بتقدمها للمريض؟ هننصح المريض انه يبعد عن البيض والسمك واللبن علشان بيزودوا البلغم. كمان يفضل انه يشرب سوائل سخنه كتير زي النعناع، ينسون، زنجبيل. وبكده انتهت حلقتنا النهارده، ومكملين معاكم في سلسله كورس الاو تو سي من قناه ادرينالين.